ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم فيديو جديد معايا ان شاء الله هيعجبكم. زي ما شفتوا كده من عنوان الفيديو، عندي غسالة اطباق وبغسل مواعين على الحوض 10 مرات في اليوم ومفيش فايدة، بالرغم ان الغسالة مريحاني بس برضو مفيش فايدة. المهم اليوم بتاعي النهاردة ابتدى باني كنت بفضي غسالة الاطباق من كل الحاجات اللي فيها. هي خلصت الغسيل وكده وانا قلت افضي. اول حاجة بعملها في اليوم واول حاجة دايما بفكر فيها هو المشروب او العصير اللي هنشربه على الفطار. والمشروب بتاعنا النهاردة كان تمر، اللي هو التمر البلدي او التمر اللي بيتعمل في البيت. وقلت لكم كذا مرة اني بحب المشروبات اللي بتتعمل في البيت، ونادرا مش قوي يعني لما بنجيب تمر او صوبيا او عرقسوس من بره، دايما انا اللي بعمل الحاجات دي في البيت. المهم حطيت التمر على النار في شوية مية، وهبتدي دلوقتي اظبط البصل واقشره علشان هنعمل النهاردة حاجات باللحمة المفرومة. هنعمل اكلتين بنص كيلو لحمة مفرومة، فمطلوب مني اني اعصج النص كيلو اللحمة المفرومة. قشرت 3 بصلات وهبتدي اقطعهم علشان اللحمة. تمام. طبعا دلوقتي على النار التمر بيغلي في المية، بسيبه يعني حوالي 10 دقايق. هنا خلاص قطعت البصل، بقطعه كبير مفيش مشكلة، لان الاكلتين اللي هعملهم النهاردة مش هيفرق البصل قوي فيهم، لو بان مفيش اي مشكلة. نزلت بيه نص كيلو اللحمة المفرومة، ودلوقتي هبتدي انزل عليه بالتوابل اللي عندي. قبل التوابل طبعا نزلت بيه معلقة زيت، ما كترتش من الزيت لان حسيت ان اللحمة فيها نسبة دهون شوية. حطيت شوية من الفلفل الاسود وكمان شوية من بهارات اللحمة وحبهان مطحون بالشكل ده. واخر حاجة بشرة صغيرة من جوز الطيب، بشرة صغيرة مش هتعمل مشكلة. طيب نص كيلو لحمة مفرومة قعدت افكر استغله ازاي، هتشوفوا دلوقتي هنستغله احلى استغلال. دلوقتي خلاص هعلق على اللحمة، شغلت النار وهحط اللحمة على البوتاجاز وهبتدي اديها تقليبة بسيطة جدا. ما حطيتش ملح لاني بحط ملح في الاخر خالص قرب ما اللحمة المفرومة بتستوي. دلوقتي هنعمل ايه؟ خلاص انا حسيت ان هي داخله على سوا، حطيت عليها شويه من الملح، واتعودت دايما اني احط الملح في الاخر علشان اللحمه تستوي اسرع. لو حطيت الملح في الاول اللحمه بتاخد وقت على النار. هديت عليها النار سنه وسبتها بس سنه الميه اللي فيها تنشف. ودلوقتي هبتدي اجهز لاول اكله هنعملها مع بعض، وهي البيتزا. هنحط كوبايه من الدقيق. اللي قالت لي على طريقة البيتزا دي اسماء صاحبتي ربنا يبارك لها سيمو. كنت دايما بستسهل جدا البيتزا بتاعة الطاسة وكنت حاساها سريعة وجميلة. لما عرفت الطريقة دي حسيتها اجمل واسرع واحلى واطعم. المهم حطيت كوباية من الدقيق وعليها كوباية من المية الدافية. تمام. قبل ما نحط المية طبعا المفروض ان كنت بحط معلقتين من الخميرة، ما لقيتش الكيس فيه خميرة كفاية، فقلت اشغل عقلي وحطيت معلقة من الخميرة ومعلقة من البيكنج باودر. قلت ده هيعادل ده وهنشوف النتيجة في الاخر مع بعض. حطيت كمان معلقة من السكر، اللهم صل على النبي. الخميرة والبيكنج باودر معلقة صغيرة، السكر معلقة كبيرة بس ممسوحة. حلو كده. دلوقتي بقى هنزل عليهم بالمية الدافية. يبقى كوباية دقيق عليها كوباية مية دافية، معلقة صغيرة خميرة، معلقة صغيرة بيكنج باودر، معلقة ممسوحة كبيرة سكر، وهقلبهم كويس مع بعض. ودي اسرع طريقة ممكن تعملي بيها البيتزا، انك تعملي العجين في وقت قصير جدا. تمام. دلوقتي انا بقلبها كويس قوي قوي عشان ما يبقاش فيها اي تكتلات ولا اي حاجة. ودي كده الخميرة اللي هنعمل بيها عجينة البيتزا اهو كده. تمام. حلو قوي. اول حاجة طبعا هنعملها اننا غطيها باسترتش. بغطيها غطيين، يعني اول حاجة بالاسترتش ده ضروري علشان ما يدخلهاش اي هوا ويخليها تخمر بسرعة اهو بالشكل ده.
تمام. على النار طبعا زي ما انتوا شايفين اللحمة خلاص تقريبا متشربة المية، والناحية التانية او العين التانية بتاعة البوتاجاز عليها برضو التمر بيقلب كده في المية علشان لما اجي اعصره واصفيه ما يغلبنيش. نرجع تاني للبيتزا. غطيتها الاول حاجة بستريتش عشان ما يدخلهاش هوا وتخمر بسرعة، وهغطيها دلوقتي بفوطة نضيفة. كل الشغلانه اللي هتعملها الفوطه، يعني الفايده بتاعت الفوطه انها تخليها دافيه فهتخمر برضو اسرع. هنعمل دلوقتي ايه؟ هنعمل الصلصه بتاعت البيتزا. حطيت بصلايه وحطيت كام فص توم وهحط طماطم، كل ده كده في قلب ميه زي ما انتوا شايفين. عايزه اقول لكم اجمل واحلى طريقه ممكن تعملي بيها صلصه البيتزا، اقسم بالله بتطلعها وهم. ما تقوليليش اي طريقه تانية مهما تقولي عليها جميله، ما شفتش في جمال الطريقه دي. المهم هنا خلاص اللحمه اتعصجت وبقت زي الفل تمام اهي. هنشيلها وهحط مكانها الصلصه بتاعه البيتزا. حلو كده. دلوقتي الخضار اللي معانا ده الخضار اللي هقطعه علشان البيتزا برضو. الفلفل لو تاخدوا بالكم مفرز، ومع ذلك بقطعه هو مفرز وزي الفل، لونه اخضر جميل اهو، مفيش اي مشكلة. قطعت الفلفل، الطماطم، الفلفل الاحمر، وكمان البصل، حطيناها على جنب. رجعنا تاني بقى للخميرة، برضو تحفة تحفة وخمرانة وزي الفل. قبل ما افتح عليها هجهز باقي الدقيق. هناخد كوبايتين من الدقيق، عايزاها تطلع معاكي مظبوطة 100%. ولو هتعمليها لأول مرة في حياتك يعني هتبقى بالنسبة لك أسهل ما يكون. امشي بالمقدار مظبوط، يعني امشي بكوباية واحدة زي ما أنا ماشية بالكوباية كده بحط فيها، فظبطالي المكونات كلها. ومن أول مرة بصراحة طلعت معايا حلوة جدا. المهم حطيت كوبايتين من الدقيق، بس يكونوا في طبق لوحدهم بره كده عشان لسه هنحط عليهم ايه شوية حاجات كده هيطعموا العجينة بتاعة البيتزا. هيطعموها اللي هو ايه بقى؟ بصل بودر وتوم بودر، تمام. وكمان هنحط رشة ملح. لو عندك لبن بودر ممكن تبقي تحطي معلقة كبيرة من اللبن البودر، انا ما عنديش فما حطيتش، بس هتطلع كويسة ان شاء الله. حلو قوي كده. هنحط بقى على الخليط الناشف اللي احنا عملناه ده معلقتين كبار من الزيت، وهقلبهم كويس قبل ما هضيفهم على الخميرة. ضروري تقلبيهم كويس، ما تفكريش انك تحطي الحاجات المكونات الجافة دي كلها على الخميرة، هتهبطها كده كلها مرة واحدة ومش هتعرفي تقلبيها كويس. انما كده احنا خلاص قلبنا الدقيق وقلبنا عليه التوابل اللي حطيناها وكمان الزيت. نفتح بقى دلوقتي على الخميرة ونشوفها عاملة ازاي. بصوا هي باينة من الفقاعات اللي فيها، بسم الله ما شاء الله. سيبناها قد ايه؟ سيبناها 10 دقايق. سيبناها 10 دقايق تخمر. حلو جدا وخمرت وزي الفل زي ما انتوا شايفين. تمام. هننزل بقى عليها دلوقتي بالمكونات الجافة علشان ابتدي اعجنها اهو. طبعا انا دلوقتي خلاص طفيت على التمر، سيبته يهدى شوية، وخلصنا اللحمة المفرومة والصلصة بتاعة البيتزا بتتعمل، وبعمل معاكم العجينة بتاعة البيتزا. يعني كله كده شغال مع بعضه علشان نختصر في الوقت وما نقفش كتير جوه المطبخ. قلبت شوية كده بالمعلقة، وطبعا هنبتدي نشتغل بايدينا علشان اعجنها عجنة كويسة. افضلي بقى كده قلبي فيها واعجني لحد ما كلها تتلم حلو قوي كده. البولة تبقى نظيفة وايدك انت كمان تبقى نظيفة اهو. حلوة قوي، ولا حطيت نقطة دقيق تاني ولا نقطة مية تاني ولا اي حاجة. المهم عجنتها كويس، وهرجع اغطيها تاني الاول بالاسترتش وبعد كده بالفوطة علشان تستريح شوية، وهنسيبها كمان 10 دقايق. خلال ال10 دقايق دول مش هنسكت. هنعمل ايه؟ هنضرب الصلصة بتاعة البيتزا في الخلاط بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، تمام. طبعا احنا لما حطيناها على النار ما حطيناش عليها اي توابل، فهنبتدي دلوقتي نتبلها. طبعا هنحط ملح وكمان فلفل اسود. دي التوابل اللي انا بحبها على صلصة البيتزا. بحط بابريكا
وبحط زعتر، واكيد توم باودر وبصل باودر. لو انت بتحبي تضيفي اي حاجة تاني زيادة على صلصة البيتزا زودي، مفيش اي مشكلة. تمام، انا بالنسبة لي كده كويس قوي قوي قوي. هديها بقى كده تقليبة بسيطة وهنرجعها تاني على البوتاجاز. تمام، هتقلب قلبة واحدة بس، وبعد كده زودلها معلقة من الزيت، وكده يبقى خلاص الصلصة بتاعت البيتزا زي الفل. طيب نستغل الوقت ونعمل ايه؟ نعمل الجلاش سريعا كده. ندهن الصينية ونبتدي نفرد ورق الجلاش في الصينية. النوع ده نوع سيء جدا جدا جدا، نو كومنت بصراحة، وحش قوي. كل ورقتين ملزوقين في بعض، ما عرفتش افكهم، غلبوني، فاضطريت ان احط الورقتين بحالهم لان كان هيتقطع مني جامد. فلو تاخدوا بالكم تقيل قوي، بس سبحان الله يعني الحمد لله طلع حلو. اللحمة المفرومة النص كيلو انا هقسمها بالنص بالظبط، لان نصها هعمل بيه الجلاش والنص التاني هعمل بيه البيتزا. اهو نزلت اول حاجة بالنص بتاع اللحمة المفرومة. لو تاخدوا بالكم في حرف الشاشة فوق خالص الصلصة بتاعة البيتزا بتاخد وتدي كده مع نفسها، ولونها احمر وبقى جميل جدا. دلوقتي ممكن تكملي بقى الجلاش بتاعك عادي، او لو عندك جبنة وعايزة تضيفي اي نوع جبنة على اللحمة المفرومة زودي براحتك. انا عندي جبنة موتزاريلا باندا، وعايزه اقول لكم برضو نوع سيء جدا، وحشه فوق ما تتخيلوا. بجيب الجبنه الموتزاريلا من فتح الله، بجيبها بالكيلو كده سايب، ممتازه. انما باندا دي وحشه قوي، ما بتسحش بسرعه وما ادتش طعم قوي على في الجلاش وعلى وش البيتزا بصراحه. انما الجبنه الموتزاريلا اللي بتتباع في فتح الله ماركت، فتح الله جمله ماركت، ممتازه وهتعجبكم قوي. نيجي للجلاش التحفة اللي كل ورقتين لازقين في بعض. وفردت نص لفة الجلاش التانية، ودلوقتي قطعتها. بسوي الجلاش بقى ازاي؟ بدخل الصينية من غير اي حاجة جوه الفرن دقيقتين 3 تنشف، وبعد كده بطلعها اسقيها وارجع ادخلها جوه الفرن تاني. المهم نضفنا الرخامة علشان هنرجع للبيتزا تاني. دلوقتي انا خلاص طفيت على الصلصة بتاعة البيتزا زي ما انتوا شايفين، وكل حاجة تمام. هقسمها نصين بالظبط لان الكمية دي بتعمل صينيتين كبار. تمام، حسب مقاس الصينية بتاعتك. لو الصواني صغيرة او متوسطة هتقسميها على حسب المقاس بتاع الصينية بتاعتك. رشيت شوية دقيق على الرخامة وخدت نص العجينة وغطيت النص التاني، وهبتدي افردها. لو تاخدوا بالكم مش هتغلبني نهائي وانا بفردها، ولا هتمط مني، ولا هتقعد تتقوص، ولا اي حاجة، وهي اساسا ناعمة وجميلة. بصوا زي الفل ما شاء الله. ربنا يبارك لك يا سيمو، احلى طريقة بيتزا وانجح طريقة بيتزا عملتها في حياتي، احلى واسرع كمان من بيتزا الطاسه. بصوا بقى بتتفرد بسهوله ازاي، لان هي مستريحه وخمرانه وتمام، ويعني عجينه ممتازه بصراحه. اهو اتفردت معايا دايره بمنتهى السهوله، ولا غلبتني ولا اي حاجه. طيب ما عنديش صينيه بيتزا، انا مش بيأس، ما عنديش اي مشكله. الصواني العاديه بتاعتنا الالومنيوم دهنتها دهنه بسيطه بالزيت، وفردت فيها العجينه بتاعه البيتزا وزي الفل، ومفيش اي مشكله. يعني الجيش بيقولك اتصرف كده، اللي موجود عندك اتصرف بيه، فانا بتصرف بالامكانيات اللي موجوده عندي. رجعنا تاني للحاجات اللي هنحطها على وش البيتزا. ده الخضار، حطيت عليه 1 بيضة ورشة ملح، وكمان هحط رشة من الفلفل الاسود، وهبتدي اقلب الخضار ده. عايزة تزودي عليه اي نوع خضار بتحبي تحطيه على وش البيتزا مفيش اي مشكلة. دلوقتي بقى نطبق البيتزا على بعضها. افردي الصلصة بتاعتك، بصوا الصلصة تحفة ازاي، وزودي كده الصلصة، خليها كتير لان الصلصة هي اللي هتحمر وش البيتزا. حطينا الصلصة وحطينا الخضار، ودلوقتي بنحط اللحمة المفرومة. وده زيتون انا كنت حطاه في الفريزر، كنت حاطه عليه معلقة زيت وحطاه في الفريزر. هنطلعه وهحطه على وش البيتزا وهيبقى زي الفل، زي الطازة بالظبط، مفيش فيه اي مشكلة. اخر حاجة شوية الجبنة الموتزاريلا اللي هنحطهم على الوش.
بس ما تجيبوش النوع ده، ما انصحكوش بيه نهائي. ودلوقتي على الفرن وخلصنا البيتزا. طيب هنعمل اكل ايه تاني النهارده؟ طبعا اليوم ما ينفعش من غير بطاطس. قشرت البطاطس، وبعد ما قشرتها افتكرت الجلاش في الفرن، طلعته بسرعه علشان اسقيه. واحده بيضه وعليها نص كوبايه لبن، وحطيت ايه تاني؟ اللهم صل على النبي، فلفل اسود وملح، وضربتهم وسقيت بيهم. دلوقتي بقى بنعمل البطاطس الشيبسي. عملتها بالقشاره ودلوقتي بعملها بالسكينه. عندك الطريقتين دول ممتازين وبيطلعوا البطاطس شيبسي زي الفل. حطيت عليها شويه ميه ساقعه وشويه خل، وهنحط كمان شويه ملح. جربي تقطعي البطاطس بالقشاره او بالسكينه، هتطلع لك طرنشات وشرايح بطاطس شيبسي ممتازه. الطريقتين سهلين. طيب خلصنا البطاطس، نرجع للمشروب بتاعنا. جيت اعمل المشروب، انا بعمله على الحوض، لقيت الحوض مليان مواعين، فطبعا ركنته على جنب وقلت اشطب الحوض الاول. عندي غسالة اطباق، بس هغسل كمية مواعين محترمة دلوقتي هتشوفوها. طول النهار هغسل مواعين لحد ما اخلص اليوم بتاعي. قبل المواعين لازم انضف الحوض كويس قوي، واطلع فوطة نظيفة احطها علشان احط عليها المواعين. فتحت غسالة الأطباق، والحاجات اللي بتترص فيها رصيتها، والحاجات اللي بتتغسل على الحوض ابتديت أغسلها. البلانشة دي أو البورد البلاستيك ده وده كمان طبعا مش بحطهم في الغسالة لأن بحتاجهم طول النهار، والغسالة بشغلها مرة واحدة بالليل بس، فلازم أغسلهم علشان لما احتاجهم في أي وقت ألاقيهم. تمام أهو. وايه تاني؟ مش هينفع اساسا يتعمل في غسالة الاطباق اي حاجة خشب عندك، مش هينفع تحطيها جوه غسالة الاطباق، فبضطر برضو اني اغسل كل الحاجات الخشب بره غسالة الاطباق. يعني يا فرحتي بغسالة الاطباق، وبقف اغسل برضو كمية مواعين محترمة. لقيت الطاسة دي فيها كمية دهون محترمة، حطيتها على جنب وقررت افضي الحوض مرة واحدة كده في غسالة الاطباق. لميت كل الاطباق وكل المعالق وكل الحاجات اللي بينفع تترص جوه الغسالة، وهوب هوب كده فوالا، وخلصت الحاجات الرفيعة كلها. بقى عندي ايه؟ بقى عندي الشفشق الاستانلس، والطاسة الألمونيوم الصغيرة، وكمان الطاسة التيفال. هغسلهم دلوقتي صاروخ اهو، سريعا سريعا، مش هياخدوا معايا اي وقت. بس ركنت الطاسة اللي فيها دهون في الاخر، وهقول لكم بعمل فيها ايه علشان ما تبوظش السلكة او الاسبونشة بتاعتي وتخليها فيها دهون وتغلبني بعد كده في التنظيف. المهم خلصت الحاجات اللي ما فيهاش اي دهون وكله تمام. جيت اغسلها، افتكرت ان انا لسه ما غسلتش شفشق الخلاط، رحت مطلعاها تاني على الحوض ورحت جايبه شفشق الخلاط، رحت مدياله دعكه سريعه سريعه سريعه. لازم طبعا ننضف شفشق الخلاط. تمام اهو، لازم طبعا اخليه زي الفل. واي حاجة فيها دهون بخليها دايما في الاخر زي ما انتوا شايفين كده. خلصت شفشق الخلاط حبيبي بتاعي، خلاطي توشيبا بس حلو قوي الحمد لله، جميل بصراحة يعني. اهو تمام. وهنرجع بقى للطاسة. قبل ما هبتدي احط فيها اي سلك ولا اي حاجة، شغلت المية على السخن وخدت شوية من الفيبا ونزلت كل الدهون. الطاسة زي ما انتوا شايفين ما بقاش فيها دهون، ودلوقتي خلاص بقى ممكن اغسلها بالسبونج عادي، مفيش اي مشكلة. اسرع طريقة تنزلي الدهون من اي حاجة عندك، مية سخنة وشوية فيبا وبايدك كده، هتلاقي الدهون كلها ساحت ونزلت في ثواني. واهو خلاص خلصت الطاسة وخلصنا الحوض، بس لسه هنقف تاني على الحوض كتير. خلصنا الحوض علشان نعمل التمر. بصفي التمر فيه منخل سلك، مش بصفيه في مصفى. ليه؟ علشان بيبقى مليان شوائب اهو زي ما انتوا شايفين، والمصفى للأسف بتنزلها، انما المنخل السلك بيحوش كل حاجة. الطبق الاستانلس ده بياخد معايا نص كيس سكر لما بيكون مليان. دوبت التمر حلو قوي اهو، بصوا صافي جدا ونضيف ولونه حلو قوي ومفيش فيه اي شوائب. بصوا لونه عامل ازاي، ولا اي شوائب ولا اي حاجة. اوعي تصفي التمر في مصفى، صفيه في منخل سلك.
خلصت التمر وحطيته في التلاجة ورجعنا تاني للحوض علشان نكمل مواعين. مفيش فايدة في المواعين، وما اقدرش اسيبها تضيق المطبخ لان مطبخي صغير زي ما انتوا عارفين، فلازم كل لما اخلص شغلانه اخلص المواعين بتاعتها. بس مواعين التمر كلها بتبقى نظيفه، ف يعني من غير ولا دهون ولا اي حاجه، فبتتغسل بسرعه ومش بتاخد معايا اي وقت. بس فكره انك تصفي التمر في منخل سلك مش مصفى فكره ممتازه، وبتطلع لك التمر صافي جدا. اهو بغسل بقى بسرعه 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 بسرعه. بصوا واخدين بالكم من الرغوه عامله ازاي؟ انا حاطه على الفيبا اللي هو الصابون السائل بتاع المواعين حاطه عليه خل. الناس اللي بتقولي الصابون ما بيرغيش لما بنحط عليه خل، اهو زي الفل مرغي وزي الفل وحلو قوي، والمواعين بتطلع فله فله تمام. عماله اغسل، عندي غساله اطباق وشوفوا واقفه على الحوض قد ايه وعماله اغسل قد ايه. يعني الناس ما تفرحش قوي ان في غسالة اطباق موجودة، هي هتخلص لك كل الحاجات الرفيعة بس، انما الحاجات الكبيرة مطلوب من حضرتك مشكورة كده تقفي على الحوض وتشطبيها اول باول. لو مطبخك ضيق زي مطبخي ما تسيبيهاش تضيق لك الدنيا. فوالا وخلاويص خلاويص خلاويص، خلصت كل حاجة. طلعت الجلاش من الفرن وحمرت البطاطس وانا بغسل المواعين، ودلوقتي هنطلع البيتزا. بصوا بقى البيتزا طرية ازاي، مش ناشفه ولا بتتقطم ولا بتتقطع ولا اي حاجه. بصوا كانك جايباها من بره. شوفوا البيتزا التانية دي طريه قوي ازاي، بصوا ممتازه ممتازه ممتازه. ربنا يبارك لك يا سيمو، اجمل واحلى طريقه بيتزا في الدنيا. طيب باقي على الفطار حوالي تلت ساعه او حوالي 25 دقيقه. خفت اسيب البيتزا مكشوفة علشان لو بردت مش هيبقى ليها اي طعم، فرحت جايبة الاسترتش ورحت مغطياها بالشكل ده علشان تفضل دافية شوية وفي نفس الوقت ما تنشفش، تفضل طرية. اهو غطيت الصينيتين او طبقين البيتزا. عايزاكم بس تتخيلوا الشكل بتاعها عامل ازاي، وكمان صلصة الطماطم مدياها لون احمر تحفة، مخليها الحروف تحفة حلوة قوي قوي قوي. وده غير ان هي طبعا بتديها طعم ممتاز. جربوا تعملوا الصلصة بتاعت البيتزا بالطريقة اللي انتوا شفتوها، هتعجبكم قوي قوي قوي. حلوة قوي كده. غطيت البيتزا وكمان هغطي الجلاش علشان ما ينشفش. حلوة قوي كده بالشكل ده. مبسوطة جدا، الاكل طالع زي الفل. لو ركزتوا شوية هتحسوا زي ما يكون انا طالبة اوردر من بره والاكل جالي جاهز، والحمد لله النتيجة ممتازة قوي قوي قوي. دلوقتي بفضي الرخامة علشان ابتدي امسحها وانضفها، لان خلصت اكل ولسه فاضل تلت ساعة. مش هسيب المطبخ يضرب يقلب واروح اقعد، قبل ما اقعد لازم اشطب المطبخ. هحط الصواني بتاعت البيتزا في الحوض في شوية مية، وهنيجي نشطب البوتاجاز مع بعض. بلمع البوتاجاز بتاعي بكلين اللي هو اللي بنجيبه من ماي واي، وهديله دعكة بسيطة. اهم حاجة عندي سطح البوتاجاز يبقى نظيف جدا. بالنسبة للعيون بعملها كل اسبوع مرة. عندي العين الصغيرة والعين اللي في النص دي دايما بيجي عليهم زيت، فدايما تلاقيهم فيهم سنة حروق، بس لما باجي انضفهم بيبقوا زي الفل، وهنضفهم معاكم قريب ان شاء الله. البوتاجاز كده بقى تمام. نيجي بقى للحوض. مفيش فايدة، مواعين للمرة 100، بس علشان كنت نقعاهم في شوية مية، لو فيهم اي حاجة لازقة او كده ان شاء الله هتطلع معايا بمنتهى السهولة وهتبقى زي الفل. المية بتجري على الحوض، رحت لحقاها بالفوطة علشان ما تروحش على المواعين النظيفة. كده تمام. هبتدي بقى دلوقتي انزل اي حاجة لازقة في الصينية وهندعكها مع بعض، وهتبقى زي الفل. زي ما انتوا شايفين الألمونيا بتاعتي الحمد لله رب العالمين 10 سنين جواز، بس فلة وبتلمع، لان دايما ايديا فيها ومش بسيبها ابدا ابدا يجرى لها اي حاجة. خلصنا الصواني، بس لسه ما خلصناش سنة. بلمع كده الحنفية وانا واقفة وعمالة اعصر في الفوطة وانشف ولمع. التنظيف ما بيخلص، والله العظيم التنظيف ما بيخلص. جيت هنا على غسالة الاطباق
التوستر لقيت تحتيه ميه، مش عارفه الميه جت تحتيه منين، تقريبا ميه جريت من على الحوض ولا حاجه نزلت على الغساله. بس كويس ان انا عامله لها الكفر الجلد ده ممتاز وعامل حمايه كده للغساله زي الفل. لمعت الدنيا هنا فوق غساله الاطباق وكده خلاويص. خلصت الفطار وكمان شطبت المطبخ. دلوقتي بقى اقعد افطر كده على السفرة وانا قلبي كده مستريح ونفسيتي كده مستريحة ان المطبخ زي الفل، ويبقى كفاية عليا الحفلة اللي هقف في المطبخ تاني بعد الفطار. هنا التمر اهو في التلاجة زي الفل. كان باقي هنا عندي كوباية بلح، طبعا مش هنرميها، حطيتها في الشفشق ده وحطيتها في التلاجة. الاكل اهو زي الفل، خلاص فاضل حوالي دقيقتين على الفطار. بصوا زي ما يكون طالبه اوردر من بره بالظبط. حاجه جميله جدا ونظيفه جدا، والاولاد بيحبوا الحاجات الناشفه دي، بياكلوها بسرعه. كله تمام. مبسوطه جدا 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 من شكل المطبخ. يلا بينا بقى نشوف السفره. اسيبكم بقى مع السفره واشوفكم على خير، والسلام عليكم. ما تنسيش تدوسيلي لايك لو عجبك الفيديو. باي باي.